واضح انها عاملة mini lifting عندك. هلا شفناها عندك بالعيادة. عم بتفكر شو عم تعمل؟ ايه صدقيني. هيدا الشيء سخيف. لا لا. على مسؤوليتك إيه، وبشرفك. اكيد اكيد. حلو. اكيد والله. خلي عينك على الجرس.